بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نورا يا قدوس يا نورا يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تملك الحساب. اللهم اغفر لي الذنوب التي اللهم اغفر لي الذنوب التي تكفر النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنقض. اللهم اغفر لي كل ذنب كل خطيئة. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفعك بنفسك خذني يمين وأن تطلعني بشفاء وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاطئ متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا راضيا في جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت طاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزمت ما عندك رغبته. اللهم سلطانك ولا مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا
ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت نفسي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت، كم من فادح من البلاء أقلت، وكم من عثار وقيت، وكم من مكروه دفعت، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بي سوء حالي، فقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد آمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي أسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. فكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، خالفت بعض أوامرك، ولك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، والزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعفاء بدني، يا رب ارحم ضعفاء بدني، ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، وابني لابتداء كرمك وصالح برك بي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد ما انتمى عليه قلبي من معرفتك،
ولهج به لساني من ذكرك، واعتقده ضميري من حبك. وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضع لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من لبيت، أو تباعد من أدنيت، أو تشرد من آويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعدت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. وهكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور، يسير بقاؤه قصير مدته. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويتوم مقامه ولا يخفف عن نهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي. فكيف لي وأنا عبدك الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، بأي الأمور إليك أشكو، وما منها أبيت وأبكي لأليم العذاب وشدته، أن طول البلاء ومدته. سيرتني العقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك. فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك. أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها وجئت الآملين، لأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين إليك بكاء الراقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. تراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجد فيها ونفسه وذاق طعم عذابها بمعصيتك،
بين أسباب تمام جرمه وسريرته، وهو يبكي إليك وجود مؤجل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. كيف يلقى في العذاب يرجو ما سلك من حلمك، أم كيف تعلمه الله وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرقه لهيبها، أنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف تشتد عليه زفيرها وأنت تعلم ما فيه، أم كيف يتقلقل بين أسباقها، أم كيف تجره ثمانيتها وهو يناديك يا رب، أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها وتتركه فيها، أيها ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك، ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من ذل وإحسان، وباليقين يقطع لولا ما حكمت به من ذاتي بجاحد، وقضيت به من إخلاص وجعلت بالله كل الله بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقر ولا مقام، إنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فينا المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما، أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي وأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها، أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أنتم وكل ذنب أنتم فكل قبيح أكرمته، وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، كل شيء نمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، جعلتهم شهودا علي مع جوارحي، كنت أنت الرقيب علي من ورائي الشاهد لما خفي عني، وبرحمتك أخفيتها وبفضلك سترتها، إن توفر حظي من كل خير أنزلت وإحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق مسدت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مع
مشكورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها واحدة وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارحي واشكر على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في الماردين واشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكيد واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وخصهم ذلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا ربي نصبت وجهي وإليك يا ربي مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تخدع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا एक मरतबा या सरिया اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء अपने बंदों से जल्द खुश हो जाने वाले अपने उस बंदे को माफ कर दे जिसके पास दुआ के सिवा कुछ नहीं فإنك فعال لما تشاء यकीनन जो तू चाहता है वो कर सकता है या मन اسمه दवा وذكره شفاء وطاعته غنى يرحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की खिदमत में मुख्तसर चंद टूटे फूटे अल्फाज अर्ज करना चाहता हूँ। जब वो वक्त आ गया कि बीबी ने अस्मा से ये कहा कि मैं अपने हुजरे में आराम कर रही हूँ, अल्लाह अकबर, हुजरे का दरवाज़ा बंद कर लीजिएगा। अस्मा कहती हैं कि कुछ देर बाद मैं हुजरे के करीब गई तो मैंने देखा कि बीबी ने अपने ऊपर चादर ओढ़ी हुई थी और राज़ो नियाज करते हुए कह रही थी कि अल्लाह मेरे बाबा की उम्मत को माफ़ कर दे। अल्लाह अकबर। कहती मैं हुजरे से बाहर आई कुछ देर बाद, अब मैंने सुना तो कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। चादर हटाई, आवाज़ दी, कोई जवाब ना आया। मैंने अपने आप को सैयदा पर गिरा दिया।
اسما کہتی ہیں کہ اے بی بی آپ اپنے بابا کے پاس پہنچ گئیں، رسول اللہ کو میرا سلام کہیے گا۔ اتنے میں بچوں کی آہٹ محسوس ہوئی، حضرت بی بی اسما نے اپنے آپ کو سنبھالا، وقت آخر کیوں نہیں تھے بچے بی بی فاطمہ کے پاس؟ ذرا غور کیجیے گا، حضرت سیدہ نے خود اہتمام کیا تھا کہ حسن اور حسین کو بھیج دیا تھا قبر رسول پر کہ جاؤ نانا کی قبر پہ میرے لیے دعا کرو۔ شاید مصلحت یہ رہی ہو کہ بچے ماں کو مرتے ہوئے نہ دیکھیں۔ ایک بزرگ سے روایت سنی ہے کہ حسن حسین جیسے ہی قبر رسول پر پہنچے اور دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے تو آواز آئی کہ اے فاطمہ کے یتیموں، یہاں کیوں موجود ہو؟ اب جاؤ گھر پہ، تمہاری ماں چلی گئی۔ بی بی فاطمہ کی وصیت تھی کہ پہلے میرے بچوں کو کھانا کھلائیے گا، پھر میری موت کا بتائیے گا۔ بی بی اللہ اکبر، آئے بچے، آ کر کہا حضرت اسماء بنت امیس سے کہ ہماری ماں کہاں ہے؟ کہا بچوں پہلے کھانا کھا لو، کیا آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ ہم نے ماں کے بغیر کھانا کھایا ہو؟ سمجھ گئے اسماء بنت امیس، کہا بچوں تمہاری ماں اس دنیا میں نہیں رہی۔ حسن اور حسین ماں کے حجرے میں آئے، حسین کو جب محبت ماں سے، علامہ مجلسی لکھتے ہیں حسین آئے سینے پر گرا دیا اپنے آپ کو، اور حسن آئے اور حسین ماں کے قدموں سے لپٹے ہوئے تھے اور ماں کے تلووں کو اپنے رخساروں پر لگاتے جاتے تھے۔ اماں تمہارا حسین آیا ہے، اماں حسین کو جواب دو ورنہ حسین کی روح جسم میں باقی نہ بچے گی۔ بس عزیزوں جب جنازہ تیار ہو گیا تو مولا نے کہا ہلمو تزودوا من امکم، بچوں جلدی آؤ، ماں سے آخری خداحافظ کہہ دو۔ بچے آگے بڑھے، سیدہ سلام اللہ علیہ نے گویا بندے کفن ٹوٹ گئے، سیدہ نے اپنے ہاتھوں سے فحنت ونادت وصاحت ومدت یدیها وضمہما الى صدرها ملیا، زور سے لگا لیا حسن اور حسین کو اپنے سینے سے۔ علی جیسا انسان بھی قسم کھا کر کہتا ہے خدا کی قسم جب میں نے بچوں کی حالت دیکھی تو زمین و آسمان کے درمیان یہ صدا سنی کہ اے علی بچوں کو فاطمہ سے جدا کر دو، اس لیے کہ ملائکہ میں کوحرام بپا ہے۔ میں آخری فقرہ یہ کہوں گا کہ حسین کا سیدہ سے، اللہ اکبر، حسین کا سیدہ سے لپٹنا کہاں اور سکینہ کا حسین سے لپٹنا کہاں؟ یہاں مدینہ میں حسین کو علی نے جدا کیا، وہاں سکینہ کو کربلا میں شمر نے جدا کیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائک و تسلیما لامرک۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو، حاجتوں کو بحق سیدہ سلام اللہ علیہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ پروردگار شب جمعہ ہے، نام بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا واسطہ، وہ وسیلہ کہ جو زمین و آسمان کے درمیان کا وسیلہ ہے، جو مومن اس وقت اپنے قلب میں جو کوئی بات، کوئی خاص دعا لے کر اس وقت فرش پہ موجود ہے، مادر امام حسین کے صدقے میں اس کی اس دعا کو قبول فرما، ہمیں اذن زیارت عطا فرما، امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، صحت سلامتی عطا فرما، عافیت عطا فرما، اپنے رضا اور خوشنودی عطا فرما، آنکھوں کو حرام سے محفوظ رکھ، زبان کو غیبت سے محفوظ فرما دے، سماعتوں کو غنا سے محفوظ فرما دے، دل کو نفاق و نخوت سے محفوظ فرما دے، حضرت حجت کے قلب مقدس کو ہم سے راضی فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، بجائے محمد وآلہ الطیبین الطاہرین، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم۔